هو الدليل ديال خاوه خاوه، جزائريين، جزائر احرار اللي كيشجعوا الفريق الوطني بكل حب، بكل مصداقيه. ها هو واحد منهم ان شاء الله. السلام عليكم، صحتكم على الهدف، وان شاء الله تدوا هذا الكاس العالم ان شاء الله. وكما قال الاخ، الجزائر والمغرب خاوه خاوه، ما فيه مشاكل، ما فيه الاخر، الحمد لله مسلمين، الحمد لله. وهذه الزوجة تاعي مغربيه. حنا فرحانين والحمد لله، ما كاينش فرق، بحال بحال، راه كاين الانتماء، واخا هو الجزائري ودوك السياسة حنا ما كاينش، حنا خاطينا السياسه. خاوه خاوه، عاش الملك. عاش الملك، عاش الملك، صحتكم، صحتكم. Félicitations. التوقعات ديالكم، النتيجة ان شاء الله، شنو هي التوقعات؟ ان شاء الله 3-0 ان شاء الله. 3-0. ان شاء الله. توقعات. ان شاء الله 3-1 كاع الا كثروا ديك. يا رب، يا رب، يا امين، يا رب، يا امين. الحمد لله، دائما نشوف خاطينا كما كنقولوا حنا، خاطينا السياسه، خاطينا هذه المسائل كامله. معكم. هي كاينه واحد النقطة اللي بغيت نشير لها ان شاء الله كذلك، هو كنشوفوا بزاف ديال عبر وسائل التواصل الاجتماعي اللي هو مجرد ما كيعبرش الصراحة على الشعوب، الشعب الجزائري والشعب المغربي. الشعب الجزائري المغربي منذ زمان كتربطنا الاخوة والمحبة والدم وكل شيء. اما وسائل التواصل الاجتماعي والحكومات، I'm sorry انني نقول هذا، we don't give a shit to them. حنا كشعب، كشعوب، الحمد لله دائما ملي كنلقاو الشعب الجزائري واقف مع المغاربه. انا عندي كلمه، نتاسف على الاعلام الجزائري اللي ما شجعش المنتخب المغربي وما فرحش. ماشي كلشي. علاش زعما؟ والله مؤسف، والله مؤسف. انا كنتبع وسائل التواصل الاجتماعي كذلك، كنشوف ما الحمد لله ان الشعب الجزائري انه خرج وفرحان. ايه الحمد لله، بصح في الاعلام الالي طامس كاع هذه. كيفاش كت afficher في القنوات ديالهم؟ هذه القنوات الرسميه. تضليل. كاين تضليل، وكاين واحد الحاجة ربما انا مضغوط عليهم من طرفها، ولكن كشعب انا خليني من ذاك هذو كامل. الصحافة خاص يكون الحياد. الحياد، صحيح. غتقول النتيجة راه ماشي بيناتنا. وهذه نروحوا نقولوا هذه الرياضه، الاقوى هو اللي يدير المباراه، وهذه هي رياضه. انتم السفراء لكل الشعب الجزائري، الحمد لله. فانا دائما شوف، انا عندي الاصدقاء ديالي الجزائريين، والله الحمد لله دائما كنلقاهم في المحنه، تلقاهم في المحبه، تلقاهم في اي شيء. فهذه المسائل هذه، كل هذه المسائل كاملة الصراحة ما كتعبرش على الشعب المغربي، الشعب الجزائري، الشعب المغربي ديما فرحانين. ملي كانت الجزائر قبل كنا فرحنا حتى حنا معاهم. Exactly، yeah، تروح عندنا ونجوا عندنا، وكما نقول لك عائلات، والحمد لله عندنا ثقافة واحده. الدم، وكيولي ملي كيتخالطوا، حنا دابا ملي كيتزوجوا راه كيولي الانسان دم واحد. خير دليل هو ان المدرب المنتخب الوطني المغربي وليد الركراكي الزوجة ديالو جزائريه. زوجتي مغربيه. والحمد لله، هذا هو الحب صراحه. خليها لي ان شاء الله. امين امين يا رب، شكرا صراحة والله. نتمنوا النتيجة تكون ايجابية ونفرحوا. كل الحب وكل التقدير وكل الاحترام للاخوة الجزائريين، شكرا شكرا. امين لله. ان شاء الله، شكرا شكرا، تحية المغرب. شكرا شكرا، الحمد لله. توقعاتكم ان شاء الله المقابلة تبع المغرب، ايش النتيجة هتكون؟ اتوقع 2-0. 2-0 ان شاء الله المغرب. ان شاء الله. ان شاء الله، ايش رايك؟ 2-1. 2-1. ان شاء الله 2-0. هنفوزوا ان شاء الله. ان شاء الله، اكيد احنا هنفوز. ان شاء الله. مصريين بس بنشجع طبعا المغرب. الحمد لله كنا عرب على فكره. كلنا عرب يعني. اليوم كلنا المغرب، كلنا المغرب اليوم، ايوه عرب، كلنا اليوم المغرب. وبكره تكون مصر، كلنا مصريين على فكره. اكيد طبعا، ان شاء الله، ان شاء الله، شكرا. ننتقلوا ناخذوا اراء باقيين ديال المتتبعين، وكذلك ناخذوا كذلك العنصر النسوي ونشوفوا ان شاء الله توقعاتكم، نتيجة تبع المغرب، توقعات المغرب ان شاء الله. ان شاء الله الفوز باذن الله. شنو النتيجة؟ المهم هو نربحوا، النتيجة ماشي مهم، المهم. Non، بامكان دير اهداء، ما كاين. المهم هو نربحوا. المهم نربحوا. نربحوا ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله ماشي مشكل. مربوحه ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. توقعات النتيجه؟ ان شاء الله نربحوا 3-0. 3-0 ان شاء الله. ان شاء الله، علاش لا؟ Why not؟ ان شاء الله مربوحه باذن الله. الله. يوفقهم ان شاء الله، امين. ان شاء الله. What do you think, Bobby? Tell me. What is the score? 3-0. 2 2-0. 2-0. 2-0 for Morocco. 2-0 for Morocco. Whoa!